السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الا جامعين الكبده وما حرتو ما عرفتو ما ديروا بها، اجي نوريكم واش ديروا بها. نجيبو طاجين ونقطعوا البصله، نقطعوا البصله، نقطعوها عشوائيا رقيقه وصافي، نبقاو نقطعوها تنكملوها. نديرو جوج حبات ديال البصله والكبده، نص كيلو ديال الكبده ديال اللادان ولا ديال الدجاج بحال بحال. والتوابل عندنا معلقه تحميره، جوج معالق تحميره صغار، عندنا التوابل كاملين، معلقه ديال سكنجبير، وعندنا البزار، البزار على حسب الرغبة، اللي بغى شوية زايد الحار يدير جوج معالقات عامرين، بغى شوية يدير معلقه وحده. صافي كنديروا التوابل كاملين ديالنا، نديروا قبصه ملح على حسب الذوق، وكنشحروا البصيله بالزيت مزيان حتى كتشحر، ونكونوا غاسلين الكبده مزيان بالحامض، نرقدوها في الحامض مزيان حتى كتحيد من ديك الزفوريه ديالها، عاد كنصفوها، نحيدو منها الماء ونعاودو نغسلوها مزيان ونحطوها تسقطر، تكون مسقطره من الماء. معلقه ديال الكمون، صافي نديروه فوق النار هادئة ونخلوه يتشحر، ونردوه ونخلوه يتشحر مزيان، ونخلوه في النار هادئة طيب، على طيب غير بالمهل، طيب غير بشوية بشوية، كيجي هائل وكيجي معلق وكيجي بنين، ما شهيتكم فيه. تبعوا غير الطريقة اللي عطيتكم، نتمنى يمال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من التعاليق باش تشجعوني نبقى نحط الوصفات. كيجي زوين في الفطور، عشاقي الكبده. انا كنرقدها في الخل مزيان، معلقه زيت العود ومعلقة زيت اليوسيور، كندير جوج معالق، معلقه من هكا ومعلقة من هكا، كنخلط بيناتهم، معلقه ديال زيت المائدة ومعلقة ديال زيت الزيتون، باش كيجي بنين وكيجي معلك. تنقصي البوطه تخليها طيب شوية على بالمهل. وكندير شوية ديال الربيع والقزبر والمعدنوس مخلطين، معدنوس والقزبر. معلقه خرقوم عرق. صافي كنشحر البصيله ديالي مزيان في الطاجين حتى كتشحر ليا، بدات تشحر، عاد كنزيد عليها الكبده ديالي. نغطيها ونخليها تشحر. ها الكبيده ديالي مني رقدتها في الحامض والقطيره ديال الخل وشوية الملح، خليتها ترقدات مزيان، عاد غسلتها وصفيتها باش ما تبقاش فيها الزفوريه وما تبقاش ديك الزفر ديالها مجهد، وكتجي حتى بنينه. صافي وكنحطها كلها فوق هذيك البصيله اللي شحرتها مزيان حتى دابلت ليا، ونغطيها ونخليها طيب شوية بالمهل، كتجي معلكه وكتجي بنينه ما شهيتكم فيها. واللي تفرج في الفيديو ما ينسانيش من التعاليق ومن les likes، وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم ومع العائلة. وها هو من طيبناه، شوف كيف جا رائع هائل، المذاق من داكروش عليه، جبنين في الفطور بحال هكا اللي كيجي زوين في الفطور، تعمري به تاكلي في الفطور، كيجي زوين، كيجي هائل هائل رائع. كتجي ديك البصيله معلكه ومع داك زيت العود، النسمه ديال زيت العود.